السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعيد بلقائكم مرة أخرى في القناة أبادجي فرنسي، ونكملوا على الدروس ديالنا. كنا شفنا الحروف الهجائية من أ حتى لزد، وشفنا بعض المقاطع ديال الكلمات اللي كل شيء اللي هما ولا بدا نعرفهم قبل ما نبداو في الكومونيكاسيون، في استعمال الجمل. غادي نساليو ان شاء الله في هذه الحلقه في هذه المقاطع ديال الكلمات. بعض الكلمات كيتنطقوا اي، بحال او زد، او زد. دونك هنا او زد كتنطق اي، او زد بحال مثلا لو ني، لو ني والانف. لو ني الا لاحظتوا كتكتب او زد، ولكن ما كنقراش ناز، كنقراها ني، كتكتب ان او زد وكنقراوها ني. دونك بحال هكا كنحيدو هادي وكنديرو اي، ني، لو ني الانف. عندنا ثاني واحد الكلمه كنشوفوها بزاف في بعض المحلات، مثلا هي شي، سي اش قلنا هي شو، شي هي عند. مثلا عند الحلاق ولا عند الجزار ولا عند شي، شي علي، شي لو كوافور. ملي كنقول شي واحد غنمشي مثلا عند الكوافور كنقول شي لو كوافور، ولا شي لو بولونجي الخباز، ولا شي لو كوتوريي عند الخياط، شي لو تايور، شي. كاين واحد الكلمه ثاني كنطقها بزاف بالعربيه، سي هو السفلي. السفلي سي غي، غي دو، غي دو شوسي، غي دو شوسي، غي دو شوسي. غي دو شوسي هي الطابق الاساسي السفلي، الطابق الارضي سي فولي، كيتسمى لو غي دو شوسي. كاين كلمه اخرى حتى هي كنسمعوها بزاف، سي ليسي باسي. ليسي باسي، ليسي باسي هي ليسي باسي، باسي، باسي. الوغ ليسي هي خلي، باسي المرور. دونك الاذن للمرور، اللي عنده ليسي باسي كيدوز. مثلا كنلقاو هادشي في المرسى، كنلقاو هادشي في البراجات ولا شي حاجه كيعطوه ليسي باسي. و غنشوفوا من بعد تو لي فيرب اللي كيتصرفوا بالضمير فو، انتم، انتن، حيت العربيه فو فعل المذكر والمثنى. فو بارلي باغ اكزومبل، فو بارلي كنديروا لا فو بارلي. او زد غنشوفها من بعد هذه. دونك او زد كتقرا اي، ليسي باسي، غي دو شوسي، ايتترا. عندنا واحد الكلمه حتى هي كتدير بالاي، هو او دي، او دي، او دي، او دي بحال لو بيي. لو بيي هي الرجل، بيي كتكتب بي اي او دي، ولكن كتقرا بيي بحال هكا، كتقرا بيي وكتكتب بي او دي. بعض الخطرات او دي كتقرا مثلا كنقولوا بلاد. هنا او دي كتقرا بلاد هي القريه، هي سي فولي البلاد. ستادير شي واحد مثلا كيخدم برا كيقول جو في باسي لي فاكونس او بلاد، غادي نمشي ندوز العطله ديالي في البلاد ديالي، في الوطن ديالي، بلاد. الوغ بلاد، بلاد هاد الكلمه كنطقوا او دي، بلاد هي القريه ولا شي حاجه. ولا عندنا ثاني كلمه ديال واد. واد هو النهر، الواد، لو فلوف. دونك هنا كنقراو هاد او دي، اما في بيي ما كتقراش. دونك معروفه هادي. غنشوف واحد الكلمات هي كتنطق اي، سمحوا لي غادي نمسح. تقدروا ديروا بوز وتكتبوا داكشي على خاطركم، وتعاودوا النطق ديال هذا الشيء. راه فوزافي اي او تي، اي او تي هو واو العطف. باغ اكزومبل فو، انتم ولا انت، اي موا، انت وانا، نتوما وانا، اي او تي كتقرا اي. وعندنا كلمه اللي مهم بزاف في اي تاني، او ار. tous les verbes ديال premier groupe. or verbe هو الفعل، verbe premier اول مجموعه، premier groupe، groupe هي المجموعه، كلهم كيساليو ب او ار، بحال parler، marcher، tomber، chanter. donc tous les verbes du premier groupe. et premier groupe ونزيدهم le verbe aller. aller تا هو واخا كيسالي ب او ار، aller هي مشى، je vais، غنمشي، جو في او مارشي، غنمشي للسوق مثلا.
Allez, ولكن هذا troisième cours. غنشوف هادشي من بعد بالتفصيل. Vous avez encore avec le et تغذية. Par exemple, الفطور كنقولوا le petit déjeuner. Déjeuner. Le petit déjeuner ou le ftor. Hein? Le, donc c'est masculin, donc mudkar. Le déjeuner. Le déjeuner. Né. T'as ER. On dit EU. Il y a E. Déjeuner. Le déjeuner. Vous avez le goûter. Le goûter. Le goûter, ou touaifa si vous voulez, le goûter. Donc, casse-crotte. La chia, maintenant, on dit le goûter. Vous avez aussi l'achat, le dîner. Le dîner, voilà, l'achat. Je dîne avec ma famille ce soir. Vous avez aussi le verbe jeûner. Jeûner, jeûner. Jeûner, il faut avoir de l'accent. Donc, jeûner, je dis que je jeûne. Non, je suis jeûne. Jeûner, il y a son, il y a son. Jeûner. Attendez, Medina. Donc, on dit le majuscule, mais qu'est-ce que le Medina? Tanger. Tanger. Donc, il y a Tanja. Tanger. Et puis, vous avez le mot étranger. Étranger. Étranger, ouais, je واحد غريب براني. En gros, c'est un étranger. عاوتاني في هاد شويه مفتوحه كتكتب او تي ولكن كتقرا باي بحال مثلا دابا دوزو المرحله الاخرى دابا كنا في اي او تي كتقرا اي بوتي ديجوني لو ديجوني لو غوتي لو ديني لو ديجوني طونجي اترونجي هذه امثله ديال هاد الاستعمال ديال او ار وكتقرا اي افيك اي باغ اكزومبل tu as joué un jouet jouet هو اللعبه si vous voulez le doumia, un jouet, le jouet, jouer. Vous avez aussi verset, il y a aya, Qur'aniya, verset coranique, donc aya Qur'aniya, jouer, verset. Vous avez le mot aussi trajet, il y a tariq, si vous voulez, le trajet, il y a tariq, le trajet. Vous avez le mot et هاد اي بغيتكم الله يخليكم اي بون ما بقاتش انا البلاصه فين تشوفوا غادي نحي هاد الشيء هذا اللي هنا ديما غادي نبقاو في اي ديما غنبقاو في هاد اي اي دونك اي كتكتب بحال هكا اي هادي تا هو مهم بزاف هذا سي الفيرب اتر كتقرا اي جو سوي انا tu es انت il est هو دونك il est il est marocain, هو مغربي. Il est. Donc, EST. EST. Vous avez le mot aussi robinet. Robinet. Renouvelé. Donc, le robinet, c'est son bourg. هو الروبيني اللي كنقولوا احنا الروبيني بالدارجة. Robinet. Vous avez carnet. Un carnet. Carnet, هو المذكرة si vous voulez. Un carnet هو مذكرة كنقولوا حتى بالدارجة الكارني. Alors vous avez le mot aussi et ولكن كتكتب avec ES. كتكتب avec ES. كنقولها حتى هي اي بحال مثلا près هي قربة. près de la fontaine par exemple. قريب من العوينة. près de chez moi, قرب من دارنا. Vous avez le mot après. Après هي بعد. Donc كل هاد الكلمات كنستعملوهم في اللغة في la communication. Après, vous avez le mot décès. Alors décès هي الوفاة الموت يستر يحفظ. Vous avez le mot succès هو النجاح. Le succès هو النجاح. Et vous avez l'expression à peu près. À peu près, il y a تقريبا. À peu près, peu près, il y a تقريبا. Donc là, vous avez le mot avec. Alors, قبل ما نساليو هذا الشيء بغيت نزيد ثاني واحد الكلمة أخرى اللي كتكتب بزاف وخصنا نعرفوا نقراو هو اس و سي. دونك اس سي كتقرا اس بحال مثلا
piscine. Alors, piscine, P-I-S-C-I-N-E. Piscine. Donc, S-C كتقرا S. ماشي غنقولوا لا بيسكين. نو. piscine. بحال مثلا سن. سن حتى هي كتكتب سي اس. سن هو المشهد. المشهد مثلا في المسرح ولا في المسرح ولا في شي مسلسل كيقولوا لك المشهد الاول الثاني والثالث الرابع ايتترا. عندنا لو مو سي. سي كتكتب حتى هي اس سي كتقرا هذه كتقرا كلها ديما اس. سي هو المنشار سيولي كيقطع بالمنشار كنديروا سيي. دونك كنزيدو او ار كتولي ان فيرب ديال البروميير جروب سيي. Vous avez aussi le mot الله يحفظ sciatique. sciatique. sciatique بوزلوم si vous voulez. Hein, sciatique c'est bouzel. sciatique. sciatique donc bouzelloum. Et vous avez un mot très joli, c'est conscience. Alors conscience. conscience هذا كلمة مزيانة. conscience ça veut dire الوعي. الوعي ça veut dire aussi الإدراك الضمير. conscience donc c'est un mot très joli à connaître للتعبير aussi. alors هاد الكلمات إلى تقريبا سالينا المقاطع ديال الكلمات. بون كاين واحدين اخرين ولكن حنا خدينا غير اللي كانت تستعمل بزاف. وغادي ندوزو دابا لواحد المرحله الثانيه ان شاء الله اللي هو تركيب الكلمه الجمل. جمل اللي هما عاديين شي حاجه بسيطه ولكن عاديه اللي نقدروا نخدموا بها كل نهار. قبل ما نبداو هذه المرحله الثانيه اللي هي غنيه بالمعلومات الله يخليكم واحد المراجعه ولا غادي نديرو تانا معكم واحد المراجعه ديال هادشي اللي شفنا حتى لدابا باش نشدوا الطريق مزيان ونستافدوا من المرحله الثانيه باش ندوزو تاني شي مرحله ثالثه عاوتاني نزيدوا اكثر في المعلومات ان شاء الله. شكرا على المتابعه وما تنسوا التشجيع لهذه القناه بالاشتراك وواحد اللايك المعجب. والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.